وذيك فم تبع الموجة. مرحبا بكم. حكاية أخرى مع سبورتيف تونسي. بالصدفة جاء لتونس نعيم البرهومي، نذكره مليح، البطل الكبير في كمال الأجسام. سألناه ايش قاعد تعمل في تونس؟ والله في تونس ساعة بدرجة أولى فاكونس مع العائلة، نحاولوا باش نغتنموا فرصة الصيف باش نزوروا الأقارب والأهالي، وميم طون قاعد نحضر بطولة العالم إن شاء الله باش تصير في من 2 ل 6 نوفمبر في أليكانت في إسبانيا، والأرنولد كلاسيك اللي باش تصير من 23 ل 26 سبتمبر في برشلونة في إسبانيا زاد إن شاء الله. كمال الأجسام ماهيش رياضة سهلة، هذاك علاش سألناه كيفاش قاعد يحضر في زوز أحداث الكبار اللي يستناو فيه في سبتمبر وما بعد سبتمبر. تحضيرات من الاول خويا كانت صعيبه برشا، خاطر دوما خاطر هوني لتونس انا اصلا وعد داري بالاخص المدام فرنساويه جنسيه فرنساويه، دونك وعدتها باش نوريها قليبيا، دونك زيدا باش تشوف قليبيا. لو بروبليم اللي غادي القليبيه محليهم معناتها فرحوا بيا فرحه كبيره، سوف كو الصالات ما فماش، صالات فما مي ليكيبمون معناتها ما يتبعش التحضيرات نتاعي، دونك تلازمت باش نخليهم غادي مالوغوزمون ونهبط لتونس لوج على الصالات ايكيبي كو 10 خاطر على بوان دو لا تكنولوجي باش نجم نكمل نحضر البطولات نتاعي. دونك قاعدوا هما غادي وانا قعدت في تونس هوني، صعيبه شويه كانت الامور. توا جبتهم وقاعد نكمل في التحضيرات، هما موجودين في الحمامات وانا معاهم في الحمامات زاده في نزل الحق نتاع ربي، موفر لنا كل شيء من الماتريال للماكله، شيف كويزيني اون ديغي كو حياته كل يخدم في دومين الرياضه، مانجر سي باسومي معناتها اوبتي سوان، ماتر دوتيل كيف الماكله ديت نيفو ديت طياره على الاخر. فرانشمون كابابل لوتيل كيما هذايا باش نعملوا فيه لي شامبيونات دو موند ان شاء الله. البارادي بالاس نحاولوا نعملوا فيه لي شامبيونات دو موند، خاطر فما في تونس شكون يحب ينظم بطوله العالم، لاقي شويه عراقيل من طرف الجامعه والوزاره وكذا، مي سينو كان سيبوس ياسين الشايب من غدوه يلي بخي ماتر لو باكي باش تونس تحتضن بطوله العالم 2017 ولا 2018 لكمال الاجسام ان شاء الله. مشاكل نعيم البرهومي مع الدعم والمؤازرة والمساندة من سلطة الإشراف ومن الجامعة ما زالت متواصلة، ولكن شنو حكاية الرسالة اللي بعثها إلى وزيرة شؤون الشباب والرياضة مجدولي نشارني؟ ولو عندي لي سبونسور نتاعي فيتنس ديت ويكوديس اللي يعاونوا فيا في التحضيرات نتاعي، لكن ديما ماهوش كافي. تعرف المصاريف كبار ياسر نتاع لاعب كامل الاجسام، انا وحده المدلك نتاعي في الجامعه نمشي له مرتين على كل حصه ياخذ عليا 200 اورو، خاطي الماكله اللي هي تكلف في 500 اورو، خاطي لي كومبليمون اليمونتير ولا انه سوبر 14 يعطيني اللي حاشي بيه بلاش. لكن مع ذلك انا نحب لفته ونحب حاجه تجيني من البلاد اوفيسيال، يعني توريني اللي انا تونسي واللي انا بالحق نضرب على درابو تونس ورايا ومشجعتني حتى بالمصاريف نتاع التنقل والانجسترومون والحكايات هذوكم اللي برا. دونك كلمت الوزاره، كلمت كونسيي نتاع السيده الوزيره، من بعد ما قابلت السيده الوزيره خاطرني قابلتها راهو انا في تونس شهرين ولا 3 التالي، وقالت لي راه باش نحل ملف الجامعه وباش نتلهى بملف الجامعه ونخدموه اون فوا بور توت، سوف كو يومنا هذا مازال ما صرحت شيء. دونك كلمته قال لي اعمل مراسله للسيده الوزيره وكتب لها معناتها شنو اللي يلزمك واللي ما يلزمكش. دونك هذاك اللي صار، عملت مراسله افكتيفمون للسيده الوزيره مجدولي نشارني وحكيت لها على التظاهرتين هذوما باش نلعب فيهم، واللي حظوظي وافره باش تحصل على الميداليه الذهبيه في كلتا التظاهرتين، وان شاء الله نهزوا درابو تونس عاليا. دونك وحطيت الديتاي حتى نتاع المصاريف اللي كلها راهو حكايه تضحك، راهو يجيو 2722 اورو بالضبط، يعني ماهوش حاجه كبيره ياسر. باقي بالنسبه لنا كما قلت انه تونس تكفل بالمصاريف هذه تعني حاجه كبيره برشا، تعني انه تونس مستعرفه بيا، بلادي بعثتني وان شاء الله باش نشرف بلادي. هذه المراسله. اليومنا هذايا مازال ما فما حتى روتور على المراسله. البارح برك كلمت الكونسيي نتاع السيده الوزيره اللي قال لي راهو عديتوا للديريكسيون تكنيك وديريكسيون تكنيك مازال ما جاوبتناش. خويا البيروقراطيه هذه احنا قاتلتنا، احنا كاتلات ما نجموش نستناو حتى يوم يبعثون، عندنا ديدات وعندنا كذا، لازم نعرفوا باش نمشيو نلعبوا ولا ما نلعبوش، نحضروا ولا ما نحضروش، كيفاش تصير العمليه. عمناو على يديكم الشعر اللي بطل جمله اللاعب الحمد لله في اخر لحظه صارت اللفته الكريمه من السيده الوزيره واكسبسيونيلمون ما كانت من المصاريف. السنه ما نعرفش اسكو باش تصير نفس اللفته هذه ولا لا. انا واحد من الناس والعباد اللي سوتونيتها من الاول للاخر واللي معاها اليوم من هذايا. ان شاء الله ما تخيبش ظني وان شاء الله ما تخيبش امالي وان شاء الله تكون موجوده كما كانت موجوده عمناول.
مع البطل نعيم البرهومي نبعده شوية على السبور على الكوتيديان، ولكن نسأله كيفاش يعيش السبور نتاعو في العائلة نتاعو، لأنه مش سبور سهل سواء في البراتيك ولا حتى في العيشة اليومية. خويا قبل كانت الوالده الله يرحمها هي اللي متعذبه معايا، ومعناتها بالطبيعه انا ولدها دونك متعذبه معايا عادي. اليوم الحمد لله يا ربي كما قلت لك زوجتي فرنساويه، لكن فرنساويه حسبتني كاني ولدها ثالث، عن اولاد صغار وانا الولد الثالث الصغير. دونك صعيب ياسر انه امراه تتحمل راجل بودجي بيلدر بالشانجمون دومور نتاعو، يعني يتبدل في النهار برشا مرات بين غش وبين تعب نتاع ريجيم وتعب نتاع ماكله شبيك. راني 6 ساعات في اليوم مش موجود، راني تو هاو في النزل، يعني ساعه في النهار سونا، ساعتين في النهار تدريبات على المسكولاسيون، ساعتين في النهار كارديو، يعني على الاقل 6 7 سوايع مانيش موجود، وهي اللي هي بالصغار وزيد 3 حضر لي ماكلتي وال سوبورت مي زومور وكل شيء، معناتها صعيب ياسر. دونك à travers vous je veux dire à ma Marie merci beaucoup, que je l'aime beaucoup, et que si au jour d'aujourd'hui je vise les championnats du monde pour la Tunisie, même si elle est française et que j'ai déjà gagné pour la France, elle est tout à fait avec moi, elle comprend tout à fait que je suis tunisien dans l'âme et que je représente la Tunisie. Je veux lui dire merci beaucoup et que je l'aime.